والكلمة الآن للسيد ميسون طاهر. السلام عليكم. والله يا معالي الوزير، هذا فكرني في المعلم تاعي كي كنت نقرا في الابتدائي، كان يقرينا قميص وجحا. والله غير شيء يحير في الجزائر هذه. قال لك كي تحفر تلقى كنز او تلقى اثار او تلقى البترول، يقول لك ملك للدوله. بصح كي تحفر وتلقى ميت، يقول لك تريك قتلته. قال لك الجزائر الوحيدة في العالم اللي تبيع البترول مع الغاز بسعر كيف كيف. احنا شفنا الدول المتقدمه، الغاز هذا يبيعوه في الشتاء زي وفي الصيف زي، الا احنا كذا. القانون المالية تاع 2013 درتوا لنا plan d'urgence كي الميت. حنا c'est-à-dire واحد مريض ولا يكون ما blessé غير شويه، يدوه في l'ambulance. حنا ال plan d'urgence هذا يقعد 10 سنين تاع محطات توليد الكهرباء في بعض الولايات، في عين وسارة كما جهتنا احنا، خنشله، مستغانم. هذا ال plan d'urgence اللي درتوه هذا مع سي بوطرفه نور الدين، روح شوفهم لك فاتوا 10%. راني مخطي انايا 9 ملاير دولار. فهمنا، 9 ملاير دولار هذه وين راحت؟ هذه في قانون المالية تاع 2013 تقول لك في التسوية تاعها. في 2013 راسلت وزير العدل، القمح الفاسد اللي جابوه من فرنسا، وش يجاوبني؟ يقول لي راه في العداله. هو في العدالة هذه قعدت 15 سنة ولا 4 سنين. وراك واحد شفناه دخلوه الحبس في القمح الفاسد هذا اللي جابوه من فرنسا؟ ما كان والو. بنيتوا المطارات، البيض، سعيده، كذا، بين قهوة وقهوة تسيب قهوه، بين مطار مطار تسيب مطار. ها الشعب هذا يحوس على قطار، يرفد الدجاج، يرفد السميد، يرفد كذا، يروح يرفدها في الطيارات ولا كيفاه؟ انا حاجة اللي دوختني فيها تقارير هذه جبتهم، الناس اللي خافوا، اللي عندهم غيره على بلادهم. 700 مليار شطيح والرديح في 2015. كي تبداو تسرقوا كل يوم مليار، كل يوم مليار، نحسبوا بالخميس والجمعة والسبت، هاي 365 مليار. 700 مليار بنيتوا هذا الزينيت هذا تاع القاعة فيها 3000 مقعد، 3000، شحال بناوها؟ ب 2000 مليار. 2000 مليار هذه علاش درناها؟ يومين وجات لنا هذيك تاع شخبط شخابيط، عطينا 6 ملاير وراحت وسكرناها. مش قادرين نبنوا هاو تاع ام درمان هذيك. رحت الجلفه نلقى مصنع تاع الاسمنت بانيين فيه 70%، بقات له غير 30%. كي صرات affaire تاع ام درمان، تاع l'affaire تاع la coupe هذيك، الامور مع المصريين، خلاوه هكذا. شوف، ما عندكم حق الشبعه، قادرين تشروا هذا المصنع، هاو شروه كيما شريتوا جيزي. مش قادرين تشروه؟ قادرين تشروه كل شيء. انت راح باباك تشوف باللي كذا. انا هذه خطرات شفت تقارير مصنع تاع شلف يديروا l'extension. واحد douanier قال لي هذه بلاد هذه، قال لي خلاوها عام ما حبوش يخرجوا التوسعة بالعتاد، ما حبوش يخرجوه. تعرف شحال سقامت لهم pénalité de retard؟ سقامت لهم 27 مليار. وش يديروا؟ المدير هذاك حولوه، داوه البشار، قالوا راك chef de projet. وهذه الايامات هذو راح يجيبوا 300 mille tonnes تاع اسمنت. وشحال في الاسمنت هذه تاع سودي سيدريب هذه؟ راح يعطوهم 3 اورو، لا لا لا، باه يعطوهم 3 euros la tonne. سمات business، يديروا امور كذا. وجا اليوم كما يقول لك الانسان، انا والله العظيم راسي حبس في البلاد هذه، ما فهمتها والله. غير البارح قلت كان عندنا 200 مليار تاع في 2013 صار صرف احتياطي، وخلاها فخامة الرئيس في كي كان على ديدن، والله في 2013 كانت 200 مليار. الصرف هذا وين درتوا به؟ هذه قال لك الفاشل يفكر في المشكل، كما هو راه يفكر في المشكل هذا. هذا بدل كاع اللغة تاعو. هذا تاع بكري كان يقول لهم 1000 دولار يعطوها اللي يروح واحد السياحه، بدل كاع ال langage تاعو، عاد كاع ماهوش يخدم كما بكري هو. والناجح يفكر في الحل. كي عاد قلنا par exemple احنا بكري واش كان يقول لك؟ قال لك بكري والدينا يقول لك قول له صرف لي، ما تقول له سلف لي. بكري كنا حاطين الصرف، كان يقول لك، وقال لك اللي عطى الحكم لولده حفر القبر بيده. شوف كي عطيناها له، دينا 40 مليون، كاع نفتحوها قبور، يقتل فينا كاع هذا واحد كيما هذا. زيد العمال تاعك انت، هذا العمال تاع اللي تاع اضراب تاع les impôts، شوف كيف هو لعبها لهم، دخلت 100 مليون دولار في جيزي، داروا لهم redressement. عبالك باللي كانوا العمال تاع القطاع المالية يدوا، كي يديروها les privés، يدوا par exemple هذيك pénalité، يدوا منها كمية صغيرة تاع يدوها هي شغل يعطوها لهم des primes. هاد الخطرة كي دخلت redressement، واش قال لهم شي وزير الماليه؟ وقال لهم هذه ما تفهموش عليها، لا تاع امور هذيك. قال لهم لا لا، هذه ما نتفاهموش عليها كاع، هذه نعطيكم غير تاع الشعب، بصح تاع الدولار لا لا، ما حبش يعطيهم. حتى القطاع تاعك راه كاع درت تاع les impôts تاع المراكز الضرائب الجواريه هذيك، راهم مهجورين، يكون فيهم قلع عنكبوت، روح افتحهم. ادوات العمل تاع الخدامين تاعك ما كانش. على بالك باللي كون نقول لك والله يا معالي الرئيس الجمهوري فخامته، كون يفطن ويرجع كما 2013 ويشوفك توازن المدينه، ينوض يعرش. لا ينوض يعرش. لا، تقدر تقعد، ما تخرجش. انا حاب نزيدك الوقت نزيد لك. ها، حاب تزيد تهضر تفضل، حاب تزيد تهضر تفضل، زيد اقعد، تعمل تصريح وتروح. هيا معليش.